السلام عليكم، مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم في سناء بوزيتيف فايبس فيديو جديدة. آآ كانت في قبل ما نبدا لا فيديو ديالي بغيت نوصل واحد الرسالة الناس اللي تابوناو في لاشين ديالي واللي خلاو لي دي كومونتير وتفاعلوا معاها، كنقول لكم شكرًا جزيلًا. شكر من القلب الخالص على التفاعل ديالكم معايا وعلى لي كومونتير اللي خليتيو ليا. وكنشكركم بزاف من حيت abonnيتو ومن حيت بارطاجيتو لا فيديو اوسي افيك فو بروش، شكرا جزيلا. والناس اللي مازال ما تابوناوش كنتمنى انهم يتابوناو، انهم يعجبهم انهم يتفرجوا في لي فيديو ديالي اللي كندير. والناس اللي كيزون ديجا في مي فيديو كنتمنى ان المحتوى يكون يعجبكم. الا كان عجبكم وعندكم اقتراحات اخرى كلكم تكتبوهم لي في لي كومونتير، انا كنقرا كاع لي كومونتير ديال تو مي فيديو. aussi je voulais vous dire une chose، بغيت نقول لكم باردون، سمحوا لي على المهم بعض المرات كندخل كلمات سمحوا لي. بغيت نقول لكم انني عندي اون باج انستغرام، vous pouvez s'abonner dessus. يعني كندير غنبدا ندير دي لايف في انستغرام، دي كابسول اوسي، دي فيديو كابسول 5 à 7 minutes اللي حتى هما تيكونوا مفيدين. aussi j'ai une page sur Facebook qui s'appelle Positive Vibes en lit. Voilà, vous pouvez c'est-à-dire y accéder. تدخلوا ليها غتلقاو فيها des vidéos تاهما de 5 à 7 minutes maximum، فيهم des messages que je passe. aussi je faisais des lives sur Facebook et sur Instagram. كنتمنى انكم تدخلوا ليهم وتفاعلوا معايا فيهم. وبغيت نشكر شكر خاص للناس اللي اتصلوا بيا في الخاص، وكنشكرهم شكر من القلب الخالص على التشجيعات ديالهم، لي زونكوراجمون ديالهم. كنشكركم شكرا من هذا المنبر. وكنتمنى الشفاء العاجل للناس اللي مرضين بهذا الفيروس كورونا، وكنطلبوا من الله سبحانه وتعالى يرفع لنا هذا الوباء ويشافي امه سيدنا محمد كامله، العالم كامل يشافيه من هذا الوباء ويرفع لنا هذا الشيء كامل ان شاء الله. والله يرحم الاموات ديالنا اللي ماتوا بهذا الوباء ولا بغير هذا الوباء في هذه الفتره ديال الحجر الصحي. انا لله وانا اليه راجعون، البقاء لله وحده سبحانه. دونك نبداو لا فيديو ديالي على بركه الله. دونك لا فيديو كتهضر اليوم على الوقت بحكم هاد الظروف اللي كنعيشوا فيها ديال الحجر الصحي. يعني الوقت ديالنا تخربق. كلنا ولا عندنا وقت، كاين اللي ولا عنده الليل بحال النهار، كيفيق بالليل وكينعس بالنهار. كاين اللي ما منظمش الوقت ديالو، كاين اللي كيفيق حتى 2 الصباح وكي كي كي كيدوز داك الوقت اللي بقى له، يعني يا اما التلفزيون كونيكسيون انترنت ولا موسيقى ولا كيبقى ما كيدير والو. دونك تيقول لك كيضيع وقته، يعني كيضيع في الوقت ديالو في شي حوايج اللي ما غتفيدوش وما غترجعش عليه بالنفع. وملي غيفوت هذا الكونفينمون غيحس براسو انه ديبريمي، مكتئب، يعني خارج الحياه بواحد الطاقه سلبيه بزاف. دونك انا واعذر لما قلت انا اليوم بغيت هذا الوقت اللي كنعيشوه بعشوائيه نعيشوه ننظموه. كيفاش غيمكن لينا ننظموا هذا الوقت ديالنا، وكيفاش غيمكن لينا نعيشوا بطريقه نستغلوه لصالح ديالنا بطريقه ايجابيه. دونك هنا انا كيجيني ملي كنبدا نفكر هكا مع راساتي وكنشوف يعني في الناس اللي دارين بيا وداكشي، كنشوف ان كاينين اناس اللي كيستافدوا من الوقت واخا في هذا الحجر الصحي، واللي استغلوا هذا الوقت ديالهم باش يزيدوا لقدام وباش ينفعوا المجتمع ديالهم وينفعوا راسهم. وكاين ناس لا. وهنا كيكون الفرق ما بين شخص عادي وناس عاديين واناس متميزين. وهاد الاناس العاديين وهاد الاناس المتميزين هما موجودين بشحال هادي، يعني ماشي عادي يلاه غنكتشفوهم في هاد الحجر الصحي عاد بانوا، مي هما ديجا كاينين وديجا هما عايشين حياتهم. دونك هاد الشخص العادي، شنو الفرق ما بين شخص عادي وشخص متميز؟ انا كنشوف ان الشخص العادي كيستافدش من الوقت ديالو، والشخص المتميز انه كيسخر كل دقيقه من الوقت ديالو لخدمه مصالحه وباش يرجع ليه هذيك خدمه المصالح، ماشي المصالح ديالو الشخصيه، مي خدمه كيستغل الوقت ديالو للصالح ديالو بايجابيه، سواء في العمل، في الدراسه، في اشياء اخرى حياتيه ديال مجالات الحياه اليوميه. دونك هذا الشخص العادي اللي كيكون في المجتمع منهم واحد 80 حتى 75% كيعيشوا حياه ماشي غنقولوش ماشي منظمه، ولكن منظمه بعشوائيه او عشوائيه منظمه.
كيفاش؟ مثلًا une personne كتخدم، كتفيق الصباح راه منظمة وقتها، كتمشي للخدمة مع 8 كترجع مع 7 ولا مع 6، هذا راه وقت منظم. ولكن شكون اللي نظمو؟ راه ماشي هو اللي نظمو، راه شي واحد اللي نظمو ليه، اللي هي الخدمة ديالو أولا الدراسة ديالو. أما هو ملي في داك الوقت الفراغ ديالو البيرسونيل ما كيدير فيه حتى شي حاجة، كيجي كيتسرخا وكينعس في الناموسية وكيبقى مقابل لا تلفزيون ولا مقابل لا كونيكسيون انترنيت. المهم ولا كياكل ولا كيدير شي ولا كيمشي يخرج يبقى يجلس في كافي أولا فوالا يبقى يمشي ويجي في الطريق في لاكوت ولا حدا إلا كان في شي مدينة ساحلية. فوالا هادشي اللي كيديروا الناس العاديين اللي كنشوفهم أنا كيعيشوا حياتهم ب عشوائية منظمة إلا بغينا نسميوها. نجيو عند الأناس المتميزين، هاد الشخص المتميز اللي كيشوف كل دقيقة ما خصوش يضيعها، يعني لو فيت أنه غادي يجي وينعس راه عنده واحد الوقت ديال الغبو اللي ما خصوش يفوتو، إلا فاتو كيدخل في وقت آخر اللي منظمو لحاجة أخرى، سكيفي ما كيستافدش منه 100%. وهاد لو سيستيم هذا أنا كيرجعني لواحد المقولة كانوا تيقولوها لنا كنا صغار: الوقت كالسيف إن لم تقطعه قطعك. سيتادير أن الوقت خصك تستافد منه، هادشي اللي علمونا ملي كنا صغار، تستافد منه للصالح ديالك، يعني تسخروا ليك انت، تسخر داك الوقت اللي كنت باش تستافد منه بطريقة إيجابية le maximum possible. يعني le maximum tu peux profiter d'avec le temps pour ton intérêt personnel, professionnel, éducatif, peu importe. مي يرجع لك انت بالنفع كفرد، دوكو غيرجع للاسره ديالك، غيرجع للمجتمع، وغتكون شخص اللي برودكتيف، يعني منتج في المجتمع ديالك وفي الاسره ديالك. هذه من جهه. دونك هذا الانسان المتميز شنو اللي خلاه يكون متميز؟ يعني كنشوفوا كاين بزاف العوامل خارجيه اللي كتلعب على الشخصيه ديال الانسان اولا على الفكر ديال الانسان باش تخليه يتبدل. سواء كنلقاو دو كاتيجوري، جوج الانواع. سواء كنلقاو هذاك الشخص ديجا هو منظم من الصغر ديالو، وسبحان الله هذيك ملكه الله عطاها ليه سبحانه وتعالى، يعني من الصغر ديالو هو غادي منظم، تخدم هذا بقى غادي على واحد السيستم لانه عنده اهداف، كيركز على هذوك الاهداف وكيسخر هذاك الوقت الاهداف ديالو باش يوصل ليهم. هذا من جهه. وكاين شخص اللي كان انسان عادي ورجع متميز، ماشي رجع دان سلكو متميز، ماشي نزل عليه الوحي اولا معجزه، مي المعايشه ديالو بزاف ديال الظروف الحياتيه اللي بيتيت تقدر تكون مؤلمه، كيتبدل ليه لو سيستيم دو في ديالو. بحال حنا دابا كنا جالسين طاحت علينا كورونا، مشكل كبير، مرحبا تفضل فازي، حنا كيفاش غادي نتعاملوا مع هذا المشكل؟ دونك هذه نقطه تغير. دونك كل شخص كل فرد وكتكون عنده نقطه تغير في الحياه ديالو، سواء بمشاكل سواء بآفات امراض، على حساب كل واحد من حيث الله سبحانه وتعالى عارف الطاقه ديال كل شخص، طاقه تحمل المشكل او الصعوبه ديال كل شخص. دوكو ربي كيعطي كل واحد يعني على قدر الطاقه اللي يقدر يتحمل المشكل، على قدر الطاقه النفسيه ديالو اللي يقدر يتحمل بها. وهاد الصعوبات ديال الحياه انا كنشوفها كتكون لينا كمناعه، مناعه نفسيه للنفس ديالنا، بحيث من غير المناعه الجسديه اللي هي في الكويرات البيضاء وفي الانزيمات ديالنا وفي الجسم ديالنا خلقا من الله سبحانه وتعالى، كاين هناك مناعه نفسيه. وهاد المناعه النفسيه كيفاش كنقويوها بالتعرض ديالنا للصعوبات الحياتيه، وباننا كنحاولوا نقاوموا، ماشي نقاوموا مي نحاولوا نتغلبوا على هاد الصعوبات اللي كنعيشوها بعقلانيه. هذا من جهه. من جهه اخرى رجعوا للناس المتميزين. هاد الناس المتميزين سواء وقعت ليهم شي حاجه، كيفاش حنا دابا ناس عاديين بغينا نرجعوا ناس متميزين؟ طريقه سهله فقط. وغادي نقول لكم كيفاش بواحد القصه انا قريتها سور انترنت ديال واحد الشاب امريكي اللي كان انسان عادي عايش في عشوائيه، دوكو ولا شخص منظم، ولا شخص كيا اللي برودكتيف
ودار واحد الحاجه اللي غتنفع، اللي نفعاتو ونفعات حتى المجتمع ديالنا حنا كإنسانية. هذا كان واحد الإنسان أمريكي، شاب أمريكي عايش هو والخطيبة ديالو في واحد الدار. واحد النهار كانوا غاديين مسافرين بالطوموبيله ديالهم، داروا اكسيدون. من داروا اكسيدون هذيك الخطيبه ديالو توفات في البلاصه سور لو شو، يعني بهذاك لو شوك دقتها بموتها. هو وقعت له، هو تهرس له 21 عظم في الجسم ديالو. ديكو ملي مشات اوسبيتاليزاو داكشي، قالوا له الاطباء، جمعوا الاطباء ديال داك لوبيتال ديال المنطقه ديالو، انه ما عمره غيقدر يمشي، انه غيبقى شخص معاق وغادي يقدر يعني يمشي غير على كرسي متحرك. دونك باش تكون انسان عادي كتمتع يعني بجميع الاعضاء ديالك، اليدين، الرجلين، اليدين، الرجلين، العينين، يعني وكنتي عادي ما كدير والو، في لحظه وليتي انسان معاق وباغي، وخصك تغلب على الاعاقه ديالك باش تعيش بعدا. وهنا غتبدا القصه ديال هاد السيد هذا. المهم ملي رجع في حالاتو، كاي انسان عادي دخل في اكتئاب. وكما قلت لكم انا كنشوف هاد لا فيديو غتكون لي لا فيديو الاخرى ديال لا تفقد الامل في الحياه، حيت هي كنت كنهضر فيها على الاكتئاب والاحباط وكيفاش تغيروا لطريقه ايجابيه للصالح ديالك. دونك هاد السيد من دخل في اكتئاب بقى في ديك الاكتئاب، يعني عاش ديك الوقت ديال الاكتئاب، عطاه وقته، عاشو، حس به. منين دخل داك الاكتئاب بكلشي ديالو، مشى بغى ينتحر، فكر في الانتحار، فكر انه يدوا ميتر فان سا في، يعني ما يقدرش يعيش هو، يعني غادي هو بوحديتو غيعيش عالة على المجتمع، ما غيقدرش يكون منتج للمجتمع، غادي النفسيه ديالو ما تقبلتش، يعني ما كانش عنده واحد المناعه نفسيه قويه اللي تقدر تقبل هذاك الشيء اللي وقع ليه واللي الله كتبوا عليه. دوكو ملي مشى بغى يفكر في الانتحار، واحد النهار قال لك كان كيقرا في واحد الكتاب، وفي هذاك الكتاب بحال ان ميساج، هذاك انا كنشوف بحال ان ميساج جا من عند الله سبحانه وتعالى. داك الكتاب بقى اون فراز كتقول ليه كيف ما قالوا هما: comment on peut ou bien comment se changer d'une personne ordinaire à une personne extraordinaire. دونك هو ديك الجمله بقات كتزنزل ليه في دماغه بزاف، بقات كترجع ليه: comment se changer d'une personne ordinaire à une personne extraordinaire. Une personne ordinaire عاديه، extraordinaire c'est-à-dire qu'elle a quelque chose d'extra، quelque chose زايده، شي حاجه زايده على الناس العاديين. منين سال ديك القرايه ديال الكتاب ديالو، جلس مع راساتو وبدا كيراجع نفسه، يعني بدا هنا فين دخل عنصر الادراك. هذا السيد في هذه اللحظه بدا كيوعى، في هذيك اللحظه من قرا هذاك لو ميساج وعى ودرك انه خاصو يبدل حياته. دونك ملي كتدرك انك خاصك تبدل حياتك، هنا كتبدا تفكر كيفاش، شنو هما الحوايج اللي خاصك بعدا تبدلهم فيك، وكيفاش تبدل حياتك بلوتو. وملي كتعرف كيفاش تبدل حياتك، كتبدا بنفسك، يعني tu te mets en question كما تنقول. lorsque tu te mets en question كتقول انا شنو الحوايج اللي كندير خايبين والحوايج اللي كندير مزيانين. دونك هاد السيد شنو قال: انا شنو كندير ملي كان في النهار ديالي، في لا جورني ديالي، شنو كندير؟ كنفيق الصباح، كنفطر، كنجي كنبقى جالس نقرا لا تلفزيون. دونك سي كيك شوز دو يعني مونوتون، حاجه يعني كتولي روتين ممل قاتل. دونك هو توصل انه خصو يدير واحد 6 الحوايج. انه خصو ملي يفيق في الصباح يجلس مع راسو بوحدو اون سيلونس، يعني يجلس في واحد الصمت رهيب. هذاك الصمت ملي تجلس فيه بوحدك، ولا جربتوها، ملي تيكون حداك حتى شي واحد، وخصوصا في الصباح بكري بزاف، ماشي بكري ما ديك ملي كتفيق. حنا باش غنقول لكم ابخي، حنا عندنا هادشي مجسد، صلاه الفجر اللي الله سبحانه وتعالى حطنا باش نصلوه. ملي كتفيق ديك الصباح بكري وكدير داك لو سيلونس، كتراجع داكشي اللي لو سيلونس، يعني تو مي او كيسيون، كتراجع داكشي اللي دوزتي، كتفكر، يعني لانكونسيون ديالك كيبدا يدوز لك داكشي اللي شفتي البارح، اللي داز عندك البارح، يعني كتجلس واحد 10 مينوت اون سيلونس. لا دوزيام دي شوز اللي بدا كيدير هو انه كيتامل في راسو، في الجسد ديالو، في الجسم ديالو، في يديه، في صبعانو، في عينيه، في ودنيه، في نيفو، في رجليه،
اللي كان كيقدر يوقف عليهم مابقاش كيقدر يوقف عليهم، في ضهرو في لا كولون فيرتيبرال كيتامل وكيتامل في الكون، في الشمس، في القمر، في الأكسجين، في الجبال، في البحر، يعني كيتأمل في خلق الله سبحانه وتعالى. لا troisième des choses هو أنه il doit s'affirmer، يعني خاصو يدوز لعقلو الباطن des messages affirmatifs، des messages positifs، c'est-à-dire غادي يقول أنا اليوم غادي يدوز عندي نهار زوين، نبقى تعاود هاد القضية، أنا غيدوز عندي نهار زوين على الأقل واحد 3 ولا 4 ولا 5 المرات ولا tout au long de la journée. اوتوماتيكمون العقل اللاواعي ديالك كيتبرمج على ان اليوم غيدوز نهار زوين وغيدوز نهار زوين، حتى ولو كانت غتوقع لك شي حاجه كتيفيتيها وكدوب، حيت انت في العقل الباطن ديالك قلتي راه غادي اليوم غندوز نهار زوين، حتى حاجه ما غادا تعكر لي المزاج ديالي. لا كاتريام دي شوز الا بقيت عاقله هو قال لهم يعني اتر سيرفيابل، c'est-à-dire كومون كيفاش يمكن لي نسخر هاد الشيء في لو سيرفيس دو لوتر، يعني كومون كيفاش نقدر نعاون لوتر، نعاون راسي بعدا ونعاون لوتر، مو سيرفير اي سيرفير لوتر. فوالا المهم هاد انا كنشوف هاد لي شوز اللي هو عاد هو حيت هو ماشي مسلم، ما عرفش شنو هي الديانه ديالو، مي با امبورط الديانه ديالو ولا لا كرويونس ديالو. حنا ربي سبحانه وتعالى من خلق الكون خلقو بقانون وخلق معاه دستور، وهذا الدستور اللي هو القرآن والاذكار الصباح والمساء اللي خصنا نقولوهم. دونك دوكو ملي قال الله سبحانه وتعالى ملي حثنا باش نصليو صلاه الفجر وانها صلاه مهمه من ضمن الصلوات الخمس، انا هناك سبب، والسبب انا كنربطو بهاد الاربعه الحوايج ولا خمسه الحوايج اللي توصل ليهم ولا هاد 6 الحوايج توصل ليهم هاد السيد، ما كنتش عاقله الحوايج الاخرين شنو هما، مي انا كنربط ان لا cinquième des choses هو انه خصو يحمي راسو من الطاقات السلبيه لي زوند نيجاتيف دي زوتر. دونك كنشوف ان الله سبحانه وتعالى جسد لنا هذا الشيء في الصلاه وفي قراءه القران. كيفاش؟ ملي كنفيقوا الصباح بكري في الصباح يعني مع الفجر كتحل الشرجم ديالك وكتنفس هذاك الهواء ديال الفجر، هذاك الهواء كتحس بواحد النسمه كدوز على وجهك، واخا يكون البرد واخا يكون الحال بارد، وجربوها وردوا عليا الخبر، كتحس بواحد النسمه عليله زوينه، يعني كتعطيك واحد الاكسجين، واحد الطاقه، كتعطيك اوتوماتيكمون طاقه ايجابيه. دونك حنا الله سبحانه وتعالى قال لنا فيقوا الصباح، جلسوا شويه تاملوا قبل الفجر، جلسوا واحد شويه، ضربكم داك البرد تسد الفجر. هذا هو لو سيلونس اللي كيدير هذا السيد. لا دوزيام دي شوز هو انه كيتامل. حنا كيفاش كنتاملوا؟ اننا كنوضوا كنتوضاو وكنصليو. ملي كنبداو نصليو هو اون بليس لا سيزيام دي شوز هو الرياضه، يدير رياضه، يدير حركات رياضيه كل نهار. نسيتها. ملي كنصليو كنقراو القران فيه ايات قرانيه كترتاح لينا النفس ديالنا. كنديروا دوك المهم الحركات ديال الله اكبر، الركوع، السجود، هذيك رياضه الجسم ديالنا. اوكي. ملي كنساليو الصلاه ديالنا كنقراو شويه الذكر، كنديروا الذكر، كنذكروا اذكار الصباح، وكنقراو ما تيسر من القران الكريم. وانت ملي كتكون كتقرا وكتذكر الله سبحانه وتعالى ولا كتسبح، راه كتامل، راه كدير التامل. وملي كدير هذوك الحركات راه الرياضه اللي كدير. وملي كتفيق الصباح وكتجلس شويه وكتحل الشرجم وكتضرب داك البرد، كتامل في خلق الله سبحانه وتعالى، كتامل في ديك الاكسجين اللي عطاك الله فابور، كتشم فيه هكاك فابور، كتامل في داك الكون، كتشوف ديك الشمس سبحان الله اللي غادا تشرق في الاشراق ديالها، يعني هنا كيجي التامل. دونك هادشي كله تيعطينا طاقه ايجابيه. حنا الكون كيمدنا بطاقه، الله والكون كيمدنا بطاقه ايجابيه. دونك هذا من جهه. دونك انا اللي بغيت نوصل لو ميساج باش ما تجيش هاد لا فيديو طويله، هو ان خصنا نبرمجوا العقل، حيت حنا كانسان كبشر كنتكونوا من 3 الحوايج، يعني جسد، فكر وروح. الجسد هو الحاجه الماديه اللي كنغديوها بالماكله والشراب والنعاس وداكشي.
الحاجة الفكر كنغذيوه بالمطالعة، بالقراية، بالapprentissage. والروح اللي هو tout ce qui est روحانيات، يعني القرآن، الصلاة، كل واحد الديانة ديالو، مسلم، مسيحي، يهودي كيبراتيكي الروحانيات ديالو كيف ما هو باغي يبراتيكيهم كيما هي كيما هي مقننة يعني في الدين ولا في الديانة ديالو. دونك ما يمكنليناش نغديو الجسد ونهملوا الروح، وما يمكنلناش نغديو الجسد ولا نغديو الروح ونهملوا الجسد، ولا نغديو الفكر ونهملوا الروح والجسد. دونك هادو 3 الحوايج اللي هما مترابطين مع بعضياتهم، اللي هما كيديروا لك واحد التوازن في الجسم ديال الانسان، اللي هما كيديروا لك مناعه نفسيه اوسي، بحيث ملي كتقرا القران وكتدير الاذكار كتحسن راسك بطاقه ايجابيه، دوكو كتولي عندك واحد المناعه نفسيه انه اوتوماتيكمون اي حاجه وقعت لك راه ربي مكتبها لك زوينه ولا خايبه، وان ربي ما كيجيب لك غير الخير، واخا تكون حاجه خايبه كتقول هذه خير اللي فيها خير. دونك دوكو كتفكر بايجابيه دائما. دونك هذا غير بين قوسين. دونك حنا عندنا هذا الشيء ديجا وما كنديروش. كما قلت لكم يعني خصنا نغديو 3 لي 3 زيليمون، يعني الجسد والروح والفكر، باش يكون هناك توازن في الحياه ديالنا، باش نقدروا نعيشوا يعني بتوازن، ونقدروا نفيدوا راسنا كافراد ابخي كمجتمعات، حيت حنا في بلدان ما نقولش بلدان في طور النمو، يعني حنا لا نضاهي باغ اكزومبل لي زيتازوني ولا جابون ولا دي زوتر بيي لي بلو ديفلوبي في القوه، يعني في القوه الاقتصاديه ديالهم، ولكن نحاولوا نغيروا من سلوكياتنا كافراد، بحيث من الفرد كيتغير من الفرد كيتغير الاسره، كتغير المجتمع. دونك الا كنا افراد ايجابيين غادي ناثروا على المحيط ديالنا بايجابيه، وغادي نفيدوا المجتمع ديالنا بايجابيه، وغنكونوا اناس منتجين، دوكو غنكونوا من ضمن دوك الدول المتقدمه اللي ونضاهيها وننافسها. علاش لا؟ دونك انا الميساج اللي بغيت نوصل لكم هو ان الوقت ديالكم حاولوا تستافدوا منه يعني لو ماكسيموم بوسيبل، وحاولوا تبدلوا حياتكم، يعني تحاولوا تبدلوا ماشي حياتكم يعني فوالا حياتكم، يعني تبدلوا من العادات ديالكم اليوميه، حيت العادات اليوميه هي اللي كتخليك تعيش يا اما بسلبيه او لا ايجابيه. وتركز يعني تكون من محيط ايجابي، ركز على اهدافك وعلى الوقت ديالك والاهتمام. دونك ملي كتركز على الوقت كتركز على الاهتمامات، كتهتم بالوقت ديالك، دوكو كتركز على الاهتمامات ديالك وكتقننها وكدير ليها واحد الطريق، وخص كل نهار دوزو وتكون درتي فيه حاجه ايجابيه. حاولوا ديروا واحد بحال ان بلانينغ، ديروه انه ديما خصني ندير شي حاجه ايجابيه في حياتي، حاجه ايجابيه اللي غتفيدني انا كفرد اولا، ابخي غادي تفيد الاسره ديالي، ابخي غتفيد المجتمع ديالي، بحيث ملي غنفيد انا راسي كفرد غنكون انا راضي، يعني راضي على راسي، متصالح مع ذاتي، غتكون عندي ثقه في النفس، غنحاول نرفع من المنتوج ديالي كشخص في الاسره في المجتمع، وغنكون اون بيرسون برودكتيف. دونك هذا هو لو ميساج اللي بغيت نوصل لكم. حاولوا تجلسوا مع ريوسكم في هاد لا بيريود دو كونفينمون، تحاولوا تبدلوا الحوايج اللي سلبيين فيكم، حيت كلنا كنديروا شي حوايج سلبيه. نحاولوا اعاده برمجه العقل الباطن ديالنا على شي حوايج ما كناش كنديروهم ملي كنديروهم. كل واحد عارف شنو كان كيدير شنو ما كانش كيدير، حيت هذاك العقل الباطن هو عنصر خطير جدا، ولا يجب التهاون معه ابدا ابدا ابدا، حيت هذاك العقل الباطن ديالك هو اللي كيدير لك كيوصل لك دي ميساج اللي يقدروا يحفزوك ويزيدوا بك القدام، يقدر يرسل لك دي ميساج اللي يقدروا يديروا لك دي باراج بلوكاج في حياتك. دونك هذاك العقل الباطن نحاولوا نغديوه بزاف ونعطوه بزاف دي ميساج بوزيتيف اي افيرماتيف، بانه خاصو يكون باش يكون سند لينا ويعاوننا باش نزيدو في حياتنا القدام. حيت حنا كانسان عندنا واحد العقل اللي ربي كون لنا من جوج ديال الاجزاء، هو العقل المفكر اللي كنفكروا به وكنحلوا به، هو العقل التحليلي اللي كياخذ المعلومه وكيحللها، وملي كيحللها كيبين لك شنو هو لي لوجيك شنو اللي ماشي لوجيك. وكاين العقل الباطني اللي كيخزن شي حوايج منين كتكون انت صغير، من لاج دو 0 ا لاج دو 80 ans ولا بيان 90 ans ولا شحال كتب لك الله تعيش.
وهذاك العقل اللاواعي منين انت باغ اكزومبل كتبغي دير شي حاجه كيقدر هو يبلوكيك، حيت واحد النهار راك عشتي واحد اللحظه واحد التجربه وفشلتي فيها، دونك دوكو راه هو يقدر يقول لك وعقلتي هذيك النهار شنو درتي، وراه اللي درتيها اللي عاودتيها راه غادي تفشل فيها. الوغ غتقول له لا هذيك المره بوتيتر ما كنتش عارف اولا ما كنتش واعي بزاف، مي دابا بوتيتر جي فيكو يعني عشت بزاف ديال التجارب اللي ولات عندي واحد المناعه نفسيه اللي نقدر نتغلب فيها على الصعوبات ديالنا. دونك تقويه العقل الباطن ديالنا غنقويو المناعه النفسيه ديالنا، وغنقويو وغادي نكونوا عندنا اهداف في حياتنا، وغنكونوا اشخاص ايجابيين ومنتجين في الفرد كافراد لينا حنا كافراد، ابخي الاسره ديالنا، ابخي المجتمع ديالنا. دونك هذه هي لا فيديو ديالي، كنتمنى ان لو ميساج يكون وصلتو لكم، وانكم يعني تحاولوا ديروا شي حاجه مفيده في هاد لا بيريود دو كونفينمون كوم باش تخرجوا للمجتمع اشخاص ايجابيين مفيدين، يفيدوا ريوسهم ويفيدوا الاسره ديالهم والمجتمع ديالهم، وبالتالي يفيدوا الوطن ديالهم ونزيدوا لقدام بالمغرب ديالنا الحبيب. دونك كنشكركم بزاف وكنتمنى لكم ليله سعيده. وكما قلت لكم غنخلي لكم في لا بار دو ديسكريبسيون تحت انستغرام ديالي، ما باج فيسبوك اوسي، غتدخلوا غادي تلقاو فيها دي لايف اللي غادي نولي نديرهم. ما كنتش عمرني ما درت ان لايف، يلاه غنبدا نديرو ابارتير بوتيتر سو ويكاند او بيان الويكاند بروشان، المهم باقي ما عرفتش وقتاش. غتلقاو دي كابسول دو 5 ا 7 مينوت كما قلت لكم. عندكم دي سوجيستيون ولا اقتراحات على دي سوجي بغيتوني نهضر فيهم، كتبوهم لي سوا في الكومونتير، سوا في انستغرام ديالي ولا فيسبوك سور ما باج فيسبوك. دونك تنقول لكم شكرا جزيلا. الناس اللي تابوناو يفعلوا زر الجرس باش يبقى يوصل لهم شاك فيديو كنلوحها. vous partagez cette vidéo الى عجبتكم وشفتوا انها فيها un message qui peut vous aider ou bien aider votre entourage et de votre famille voilà. كنبغيكم بزاف و je vous aime tous والله العلي العظيم، كنبغيكم من قلبي الخالص، احبكم في الله، وهذا رايي بمنتهى الامانه. سناء، باي باي، بون فان سواري.